داك اللي قبل الاخراني. وش فيهم كامل؟ كاين لو بروميي يجي الفلوور، يجي تحته الكلور. ابخي كنت تشوفوا في لو بارطاج ياك؟ نو ما عرفتش كاين لو ما بارطاج. Non, ما كاش. ما كاش. آه... لو كنا حنعاودوها. نور وقتها يحطوا لومبلوا تاع لي زيكزامان. على باليش كي يحطوه يقولوا لنا، نقول لكم خرج هكا كيما شوفوا البارطاج. وي عاود كاين بعدا. وي وي سي بون نور. اللي ما خرج شوفوا فو فيريفي باسكو اللي داخله بدو كونط، كاين واحد بالتليفون اللي نهضر به وواحد بالبيسي. الوغ وي تاع البيسي بوان سافا. سوبر. الوغ لي زالوجين هما لي زيليمون شيميك تاع لو جروب 7 ا، صوتك راه سيتادير هذيك لا يتقطع. لين اللي قبل لي كازرا. داكور. دونك لي زالوجين تاعنا واش فيهم؟ كاين لو بروميي فلوور، تحتو الكلور، ابخي يجي البروم، ومن بعد يجي اليود، ومن بعد يجي لاستات. لاستات هذا ما نخدموش به باسكو سي راديو اكتيف، دونك ما نسحقوهش. الوغ لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاعهم سي ان اس 2 ان بي 5. هذه هي. كيما باغ اكزومبل الفلوور اللي هو لو بروميي عنده 2 اس 2 2 بي 5، يخصو غير ان سول الكترون باش يلحق لا ستركتور تاع لو غاز غاف. هذا ما كان. الوغ الهالوجين بعد باش معروفين بلي هما اللي عندهم الكترونيغاتيفيتي كبيره في كامل لو طابلو بيريوديك. واش معناتها الكترونيغاتيفيتي كبيره؟ سي القدره باش يكابتيو ان الكترون. هذه هي. دونك ما كاش لي اكثر منهم. الوغ لي كومبوزي ايونيك مع من يديروهم مع لي زالكانا، مع لي زالكالينوتيرو، ومع لي ميثود دو ترانزيسيون كيما باغ اكزومبل NaCl CaCl2 MgCl2. دونك ما كامل سي دي كومبوزي ايونيك. الوغ علاش لازم تعرفوا بلي لي زالوجين دوكا سون دي موليكول دياتوميك. معناتها دياتوميك. صوتك راه يتقطع. علاش معليش تعاودي كنتي تهضري دوكا واش قلتي؟ باسكو صوتك كان يتقطع. دوكا راهم مانيش نسمع. ماما نيتو. لي زالوجين هما دي كومبوزي الكترونيغاتيفيتي كبيره، معناتها يكابتيو فاسيلمون الالكترون هذاك. هادي من بعد نقولوا لها. الوغ لي زالوجين دي موليكول دياتوميك. واش معناتها دياتوميك؟ معناتها ما نصيبوش. مازالو يتقطع. وي مازال. وهكا راه ماشي غير يتقطع. مليح. هكا سي بيان. الوغ نزيد نهضر شويه وشوفوا. الوغ سوفون دياتوميك. سوفون كيما كان خير هكذا ما كانش خلاص. الزالوجين تاعنا نصيبوهم سو فورم دياتوميك، معناتها ما نصيبوش اف يدور وحدو ولا كلور يدور وحدو، نصيبوهم بزوج. زعما باغ اكزومبل F2 Cl2 Br2 I2. دونك لا فورم تاعهم اون جينيرال تكون دياتوميك. الوغ هادي من بعد نعاود نوليها. كاين دي كومبوزي يسموهم انتر الوجين. تما كي تكونوا في ان اكزرسيس تسمعوا كلمه انتر الوجين، معناتها عندكم الوجين مع ان اوتر الوجين. صح كيفاش داير لا فورمول تاعهم؟ x y n. x c'est un halogène, y c'est un halogène, ou le n c'est un nombre تاع le deuxième halogène. C'est-à-dire كيما par exemple le Cl هو x, F هو y و 3 هو le n. Donc un composé interhalogène نصيبوه ClF3.
IF7. Le N هذا soit يكون 3 soit يكون 7 5 soit يكون 7 برك. Donc par exemple نقدروا نصيبوا BR F3 نصيبوا BR F5 BR F7 نقدروا نصيبوا ثاني I BR3 I BR5 I BR7 فهمتوا شغل تصيبوا الاولاني الوجين دوزيام الوجين وبعد تصيبوا الانديس هذاك يكون soit 3 soit 5 soit 7 فهمتوا هذه انتر الوجين. باغ اكزومبل يقول لكم اعطوني ان اكزومبل على لي انتر الوجين هكا تحطوهم في لا كيسيون. فهمتوا وي فهمناها ميرسي. وي d'accord. Alors, les halogènes sont très réactifs. وش معناتها réactifs تمنتوما كي تكونوا في كيسيون واحد ديجا في l'examen يقول لك علاش les halogènes sont des éléments trop réactifs ولا très réactifs. علاش باسكو هما عندهم الكترونيغاتيفيتي كبيره سي بور سا نصيبوهم بزاف سو فورم كومبيني معناتها لو سي ال نصيبوه بزاف لاصق مع الاش شغل ديروا في بالكم زعما لي زالوجين عندهم قوه كبيره دونك اي واحد من لو طابلو بيريوديك يحقره شو داك لا بيرسون هذيك ميسكلي وكامل هذوك هما لي زالوجين دونك علاش يكونوا بزاف مع دي زوتر كومبوزي يكونوا كومبيني باسكو يقدروا يغلبوهم فاسيلمون يدوها لها. Donc c'est pour ça très réactif parce qu'عندهم électronégativité كبيرة. Alors نتعرفوا عليهم à peu près واحد بواحد. Alors le F2 c'est un gaz, la couleur تاعو c'est jaune clair. Le Cl2 c'est un gaz, jaune vert. Le Br un liquide, J rouge foncé. Ou le I2 solide, la couleur تاعو violet foncé. هذا ما كان. Alors مقبلة عرفنا c'est quoi les composés interhalogènes. هاد لي مو هادو ما لازم تعرفوهم. Alors interhalogène c'est bon. كاين الوجين كاين الوجينور الوجين كيما سي ال بي ار اي هادوما سي دي زالوجين الوجينور سي شوارد تاع لي زالوجين باغ اكزومبل يكون عندي ان سي ال ليون تاعو سي لو سي ال موان دونك لو بي ار الوجينور تاعو سي لو بي ار موان لو اي 2 يكون في الاي موان دونك الوجينور علاش سموها هكا هو الانالوجين هذيك كي يكون عندنا شوارد سالبه نقولوا عليهم اور كيما هيدروجين يقولوا له هيدرو كي يكون مع لي زالكان الكالينوتيرو هذيك اور باسكو شارده سالبه دونك لازم تعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم كيفاش نقراوهم الوجين الوجينور سيتادير كلور كلورور بروم برومور ايود ايودور فلور فلورور هكا alors c'est compris dès la première feuille. وي كملي. وي Ah, super. اختي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Voilà, هم لك les halogènes تاعنا. يبدا الفلوور après le chlore après le brome après l'iode. Alors la deuxième feuille 3 2 يا دوري صح. Alors le fluor هو le plus électronégativité في le tableau périodique. سما الفلوور هو بباه في tableau périodique. ما كاش لي يغلبو كي نقول لكم كلمة ما كاش لي يغلبو معناتها ما كاش لي يوكسيديه باسكو واحد غلبك معناتها اوكسيداك هذه هي. الوغ ترتيب تاع الكترونيغاتيفيتي تاع طابلو بيريوديك نورمالمون على بالكم بلي طابلو بيريوديك كنا نروحو هكا تزيد الكترونيغاتيفيتي ومن تحت للفوق تاني تزيد الالكترونيغاتيفيتي
Si normalement ما كاينش. صبري le message. Enregistrement je sais pas il a mis des فيها. alors اش كنا نقولوا قلنا بلي الفلور هو باباها دونك ما كاش اللي يغلبوا كامل. alors كي نرتبوا الفلور ومن بعد الكلور ومن بعد البروم ومن بعد اليود. هذا الترتيب لازم تكونوا عارفينه. كاين واحد الحاجه طيح بزاف لي زالوجين الا طاح لكم اكزو على لي زالوجين هذه سير 100% رايحه طيح. réaction entre halogène et halogénure. Normalement, on sait شنو halogène وشنو halogénure. الفلور بون غادي نفهمكم بطريقه واحده اخرى. واش معناتها هذه halogène halogénure؟ لازم تعرفوا بلو الفلور فيو كو عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره معناتها يغلب سي ال ويغلب البرون ويغلب اليود. لو سي ال راهو صغير على الفلور تما ما يقدرش يغلبه بصح شكون يقدر يغلب البي ار يقدر يغلب الاي. لو بي ار ما يقدرش يغلب سي ال والفلور ما يقدر يغلب الاي. مي الاي هو المحقور فيهم. enfin هو السينالوجين قوي مي ما بين لي زالوجين كامل هو المحقور. الوغ هذه كلمة محقور كيفاش نكتبوها ولا كلمة الفلور اللي يغلب. الوغ لازم تعرفوا بلي اللي يغلب تسمى البطل تاعكم راح يكون دياتوميك. توجور في المتفاعلات راح يكون دياتوميك مع من نحطوه والمغلوب يكون الوجينيور. تما اللي يكون راح يربح يكون الوجين واللي حيخسر يكون الوجينيور. الوغ واش راح يصرى في النواتج راح تقلب الاعلاش. هذه كلمة موا واش معناتها؟ معناتها سي ال كان عنده ان الكترون ربحو تما الفلور حطيته مع سي ال عنده ان الكترون فلور بيان سور واش حيخليه له دونك داهولو هذاك الالكترون. دونك انا عندي فلور مع كلورور ولا عندي فلورور مع كلور. ابخي نروحو نوازنو دونك كان عندي اف 2 ما نقدرش نكتب لكم اف باسكو الفلور ما يقدرش يكون اف توجور يكون اف 2 دونك اف 2 بلس سي ال موان درنا لها زوج عطاتنا 2 اف موان بلس سي ال 2. فهمتوها هذه؟ وي سوبر. الوغ لا دوزيام كيف واش قلنا الفلور يغلب سي ال والبي ار والاي. دونك سي ال غلبو كيفاش يغلب البي ار لا ميم شوز. عندي اف 2 بي ار عنده الكترون واش دالو الفلور دالو هذاك الالكترون ابري زدت وزنت كيف فلور نحطوه مع الاي لا ميم شوز راح زاد دالو هذاك الالكترون تاعو. هذه بوغ الفلور تما الفلور يقدر يدير 3 رياكسيون تاع الوجين الوجينيور. ابري سي ال مع من يقدر بي ار والاي كيف دونك يكون عندي سي ال نحط له بي ار نحط له اي عندهم ان الكترون يديهم لهم والبي ار نقدر نحط له غير الاي. يتسمى هادو هما ما بين كامل لي رياكسيون تحطهم سي هاد 6. تما لو كان تحطوا لي هنا اي 2 بلس سي ال موان اكو غلطين تما سا نيكزيست با هذيك لا رياكسيون. هذه لازم تكونوا عارفينها مليح. هو في لا كيستيون واش يقول لك باش يقول لك نحطوا هاد ديري لي لي لا رياكسيون؟ رياكسيون تاع الوجينيور. بصح كيف يقولها نحط له هادي وحده لا رياكسيون يقول لكم زعما الفلور على حسب. شوفي لا قال لك ديري لي الفلور مع كاش مع كاش الوجينيور حطي له فلور مع اللي حبيتي. قال لك زعما باغ اكزومبل ديري لي معناتها الفلور تقدري تحطي له وحده مع 3 لو كان زعما يهضر لك على البغام بينا بحب اللي حتحطي له غير هذه. اليود فهمتي؟ وكيقول لك اليود علاش ما يقدرش كيقول لك زعما باغ اكزومبل اليود علاش ما نحطوش مع لي زوطخ قولوا باسكو لي زوطخ عندهم الكترونيغاتيفيتي كبيره عليه. شغل فهموا هذا لو برينسيپ ابري يلعب لكم غير على الكلمات. دونك الا قال لك الفلور مع الكلورور بيان سور حتحطي له هذه على حسب لا كيسيون تاعك كنتي تلعبي. الله غادي من بعد نعاودو نوليها. نروحو دوكا نشوفو لي زالوجين مع لي ميتو. نورمالمون كون شايفين شكون لي ميتو. الوغ لي ميتو عندنا لي الكالين وتيرو هادو هما لي ميتو سي لو بلوك اس. سي لا ميم شوز كيما تاع الهيدروجين. دونك الا كنتو فاهمين تاع الهيدروجين دي تفهموها فاسيلمون. الوغ انا نحط لكم ناخذ ديريكتومون ليكزامبل. الوغ لو باغ اكزومبل حطيت لو بوتاسيوم عندي بوتاسيوم بلس اف 2 قلنا بلي نحطو اف 2 ما نحطوش اف وحده باسكو سي موليكول دياتوميك. الوغ واش نروح ندير نحط له ان دومي. علاش؟ باسكو البوتاسيوم الشريده تاعو سي كا بلس تما يقدر يفقد لي غير
الكترون واحد معناتها نسحق فلوغ واحد باش يديهولو. واش راح يعطيني كومبوزي سي لو كا اف. ابخي هنا واش عندي نقدر نحطها بهاد لا فاصون، نقدر نحطها بلا فاصون ايونيك. باغ اكزومبل كا بلس اف موين يعطيني لو كا اف. شغل هنا كان عنده ان الكترون داهولو الفلوغ. هذا ما كان. بور لي زالكالينوتيرو، لي زالكالينوتيرو معروفين بلي يفقدوا دو الكترون معناتها نسحق دو اف. تما الا درت هادي نكتب اف 2 مع لو سي اي يمد لي سي اف 2. مي كي يكون نحطهم في لا فورم ايونيك الاف سي شاري تاعو اف مون، تما ندير له 2 باش يعطيني لو سي ا 2 بلس اف 2 دو مون 2 اف مون. فوالا. alors قالكم les liaisons entre les halogènes et les halogénures plutôt les halogènes مع les métaux sont purement ioniques. كيقول لكم زعما وشنو هو لو تيب تاع الرياكسيون ولا فوالا تاع لو ليزون تاعكم ما بين الوجين و ان ميتال كو سوا ميتال كو سوا الكان ولا الكالينوتيرو ليزون ايوني. بيورمون ايونيك. كيقول لكم جوستيفيي بيورمون ايونيك، زيدوا كلمه بيورمون. علاش؟ باسكو كاين الكترونيغاتيفيتي كبيره. الالكترونيغاتيفيتي تاع لي زالوجين كبيره بزاف بارابور على تاع الميتال تاعكم. سوا هذا ما كان واش كاين مع لي الكالينوتيرو. نور دوكا نروحو تخوازيام. وي نور اسكو تاني لو كان وي وي نسمع. جوستيفيكاسيون تاع علاش باش نقولوا مع ليدروجين باسكو تاني ليزون ايونيك اسكو ميم باسكو الالكترونيغاتيفيتي تاع الهيدروجين كبيره على تاع اسكو ميم لي جوستيفيكاسيون الكالينوتيرو. اوكي ايه جوستيفيي توجور بالكترونيغاتيفيتي. شوفوا كي تحصلوا كاع تحصلوا شغل تجيكم ان كيسيون فيها جوستيفيكاسيون ما تعرفوش كاع واش ديروا، قولوا بلي هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره ديريكت. دونك ما تبوش تهضروا منا خلاص الوقت ما عرفتوش تحطوا فيها، كتبوا بلي هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره وما تخافوش. الوغ كاين اون بتيت اكسبسيون تاع لي زالوجين مع الاكسجين. لازم تعرفوا بلي الاكسجين تفكرت كي يكون عندكم دوغري دوكسيداسيون نيجاتيف. واش معناتها دوغري دوكسيداسيون نيجاتيف؟ معناتها هذاك لو كومبوزي تاعكم ربح الكترون. شو كيما نقولوا شريده سالبه معناتها كسب الكترون. كيف دوغري دوكسيداسيون يكون سالب معناتها هذاك ليليمون تاعكم هو اللي دا الالكترون. alors قال لك avec l'oxygène les halogènes possèdent des degrés d'oxydation positifs. واش معناتها الدوغري دوكسيداسيون بوزيتيف؟ معناتها لي زالوجين خسروا قدام الاكسجين. معليش تعاوديها هذه ما صف الفلور. فهمتهاش. دوك نعاودها. شوفوا الدوغري دوكسيداسيون كي يكون بوزيتيف كي تكونوا تحسبوا تصيبوا ان دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف عرفوا بلي هذاك ليليمون هو اللي دا الالكترون تاع دوزيام. شوفوا باغ اكزومبل هاد ليكزومبل راني كاتبه سي ال 2 او 3. نروح نحسب الدوغري دوكسيداسيون تاع لو سي ال. واش نروح ندير؟ عندي 2 x بلس 3 فوا موان 2 باسكو عندي 3 اوكسجين والدوغري دوكسيداسيون تاع الاكسجين معروف بلي سي موان 2 ايغال 0 باسكو هنا ما عندي حتى ني بلس ني موان ني ريان دو تو. صافي بلي ايغال 3. واش معناتها دوغري دوكسيداسيون تاع لو كلور ايغال 3 معناتها الاكسجين غلب لو سي ال. فهمتوا واش حبيت نقول لكم؟ هذه يقدروا يجوستيفيو بها كيقول لك زعما علاش دوغري دوكسيداسيون طبناه بوزيتيف ولا كو سينيفي لو دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف تاع لالوجين c'est-à-dire que l'oxygène oxyde comme le Cl معناتها الاكسجين غلب هذاك لو سي ال. فهمتوني؟ شغل راني نفهمكم عفايس وين يقدروا يديروا لكم هذوك لي كيسيون تكور تاع زعما تاع فهامه. فهمتوها هذه؟ خلاص ما كومونتي فهمتهاش. شويه راكم ما فهمتهاش. 85 واحد كومونتي زيدوا لي زوطخ باش نشوف مانيش انا نعاودها. تعرفوها. داكور دوك عاودي نعاودها. سيلفو بلي. شوفوا داكور شوفوا هنا عندي لو سي ال 2 او 3 اكزاكتومون. شوفوا عندي لو سي ال 2 او 3 الاكسجين معروف بلي سي موان 2 هايليك. نروح نحسب دوغري دوكسيداسيون تاع لو سي ال.
كي نحسب دوكري دوكسيداسيون تاع لو سي ال نورمالمون تعرفوا كيفاش نحسبوا. عندي دو هنا اكس باسكو ما نعرفوش. اكسجين عندي 3 نضربو في دوكري دوكسيداسيون تاع الاكسجين سي موان 2 ايكال 0 ايكال 0 باسكو ما عندي والو هنا. صبتو باللي بوزيتيف. واش معناتها دوكري دوكسيداسيون بوزيتيف؟ معناتها في هذا المركب اللي هو سي ال 2 او 3 الاكسجين هو اللي يغلب لو سي ال. باسكو ديجا كي نرسم المركب تاعنا حنا نرسم لي زوكسيجين ونرسم لي سي ال وندير هذوك لي ليزون بيناتهم. هذوك لي ليزون واش معناتها واحد دا الكترون تاع الاخر شغل. باسكو علاش؟ شوفوا كي تشوفوا كاين مركب. واش معناتها مركب يكزيستي؟ معناتها واحد غلب الاخر. ماشي معناتها تفاهموا بين بعضهم وراو داروا مركب. سي كوم سي زعما اون غولاسيون. واحد كان طاغي على الاخر سي صح. دونك سي ال دا دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف باسكو الاكسجين كان يديلو الالكترون تاعو. سي بوغ سا تشكلت هذيك الرابطه. واش معناتها دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف؟ معناتها خسر. فوالا معناتها الاكسجين هو اللي دا الالكترون تاع لو سي ال. هذه قلتها لكم. زعما باغ اكزومبل كي يقول لكم كالكولي لو دوغري دوكسيداسيون تاع لو سي ال تصيبوه بوزيتيف يقول لك جوستيفيي. علاش صبتو بوزيتيف وانت عندك انالوجين؟ بورتون لي زالوجين معروفين بلي عندهم دوغري دوكسيداسيون نيجاتيف. علاش؟ باسكو عندهم الكترونيغاتيفيتي كبيره. دونك ان كومبوزي كي تكون عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره يدي ان دوغري دوكسيداسيون نيجاتيف. مي هنا واش صرا كو الاكسجين قولوا لي مقبل تقولي لنا لي زالوجين هما اللي يغلبوا في طابلو بيريوديك وكامل. واش صرا هنايا؟ هنا الاكسجين غلب. علاش؟ باسكو كاين اون اكسبسيون تاع الاكسجين. اصبروا نحاول على طابلو بيريوديك برك. هاوليك راكم تشوفوا هادوما يقولنا بالالكترونيغاتيفيتي تروح ليها هكا تلحق لي الاف. وإلا رحت من تحت كيف نفس الشيء تروح تطلع لي للاف. سي بور سا توجور نطيحو في الاف باللي هو ما كاش اللي يغلبو. باسكو كسوسو تروح له هكا ولا تروح له هكا توجور طيح فيه. دونك الفلوور ما كاش اللعب معاه. مي لازم نعرفوا بلي قدامو تاني عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره واللي تحتو تاني عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره. دونك هنا واش يصرى؟ تصرى شغل الكتريسيتي بيناتهم باسكو في زوج واعرين. راكم فاهمين كيفاش؟ هنا الاكسجين ما يقدرش الفلوور باسكو الفلوور موراه. والسي ال ما يقدرش الفلوور باسكو الفلوور فوقه. مي هادوما واحد راهو جاي قوي من الفوق واحد قوي على لا دروات. فهمتوا؟ دونك هنا واش صرا بلي الاكسجين يقدر يغلبهم باسكو راهو فوقهم. دونك يقدر يغلب هادوما. سيتادير يغلبهم معناتها دوكا دوكسيداسيون تاعو يكون نيجاتيف وهادوما يدوا الشحنه الموجبه مع الاكسجين. ما نقدرش نقولوا شحنه موجبه باسكو ما داوش كامل الالكترون. مي نقولوا دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف باسكو شوفوا لازم تعرفوا لا ديفيرونس ما بين دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف وما بين شريده موجبه. شريده موجبه معناتها فقد كامل هذاك الالكترون اللي كان عنده. معناتها شغل راح هكا كفاره وفا بلا يدين. مي باغ كونطخ كي يكون دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف معناتها هذاك اللي معاه قوي مي مالوغوزمون ما قدرلوش. ما تنساوش بلي الاكسجين باش يدي هذاك الالكترون تاع الكلور تيعيا بزاف معاه. الوغ كي يقول لكم احكوا لي على ليكسيبسيون هذه نبازي عليها بزاف باسكو تقدر تطيح. يبازي لك على ليكسيبسيون تاع الاكسجين مع لي زالوجين. لازم تعرفوا بلي الاكسجين يقدر الكامل طابلو بيريوديك من غير الفلوور. تما الفلوور واحد ما يقدر له. كي يقول لك باغ اكزومبل هنايا لي زالوجين بوسيد دوغري دوكسيداسيون بوزيتيف مع الاكسجين sauf le fluor. علاش؟ باسكو الالكترونيغاتيفيتي تاع الاكسجين كبير على الالكترونيغاتيفيتي تاع سي ال بي ار و اي. مي الالكترونيغاتيفيتي تاع الفلوور كبير على الالكترونيغاتيفيتي تاع الاكسجين. هذه لازم تعرفوها باسكو راح يتحقوها بزاف بلوطا. ديجا فيكو راكم شيمي لازم تعرفوا بلي لو بروميير في طابلو بيريوديك سي الفلوور ابري الاكسجين. باسكو كاين مالوغوزمون اللي راهم يقراو ماستر وما بالهمش بهذه توجور يقول لك بلي سي ال مور الفلوور ما هي نو الاكسجين اللي موراه. سي كومبري؟ فهمتوا؟ وي وي فهمنا ميرسي. سوبر. ما تخلونيش وحدي طونطون هكا هضروا. الوغ فهمنا فوالا شوفوني عاودت. سوبر.
Alors, un composé qui possède électronégativité الكبيرة هو اللي يدي la charge négative. Voilà, كما قلتها لكم مقبلة. Donc, le I, le BR, le CL, يدوا la charge négative. يدوها مع مع البوتاسيوم، كالسيوم، منغنيز، سيليسيوم، كربون، كامل يدوا كامل يدوا la charge négative. والدوكر d'oxydation négative. sauf مع الأكسجين. Voilà. Alors, اللي يكون عنده électronégativité كبيرة هو اللي يكون l'oxydant. oxydant معناتها غالب. Voilà, c'est ça. Alors, نروح نشوفوا هاد العفسة كاين من هاي لاني نخرج. Par exemple, نحطوا الفلوور مع لاج دو زو. نروحوا نحسبوا لي دوغري دوكسيداسيون ونشوفوا. Donc, normalement, vu que le fluor هو l'oxydant, معناتها راهو رايح يدير لي réduction automatiquement. Alors, نروحوا نشوف normalement كي يكون réduction تسمى دوغري دوكسيداسيون يحفظ. Alors, هنا عندي le F2. Donc, على بالنا بلي les molécules diatomiques دوغري دوكسيداسيون تاعهم سي 0. Alors, واش يصرى هنايا؟ عندي le HF. شوفوا نعطيكم astuce صغيرة. C'est que les composés اللي يكونوا فيهم les halogènes par exemple fluor, chlore, brome كي تكونوا تحسبوا أبار مع الأكسجين كي تكونوا تحسبوا دوكري دوكسيداسيون تاعهم راح تصيبوه هنا سي موان ليكيب أنا غلطت هنا سي موان أكو حين تصيبوه باللي هو العدد تاع الهالوجين باغ اكزومبل لا جو سي ما فهمتونيش بصح تبعوا في هذه باغ اكزومبل عندي لو بي سي ال 3 دوغري دوكسيداسيون تاع البي أكو حين تصيبوه 3 باغ اكزومبل عندي لو ان اف 5 دوغري دوكسيداسيون تاع الان راح يكون 5 هذه توجور راح تكون هكا دونك الا تكونوا تحسبوا وتلفتوا منا خدموا بهذا لاستيوس هنا واحده فهمتوا زعما باغ اكزومبل شوف هنا عندي اش اف شحال عندي من اف عندي واحد تما سي موانزا فهمتوا الوغ هنا عندي زيرو هنا ولا لي موانزا دونك الدوغري دوكسيداسيون تاعي نقص معناتها سي اون ريدكسيون وشكون اللي يدير الريدكسيون سي لوكسيدون هادي بالك كنت تلفوا فيها تقولوا بلي الريدكتور معناتها هنا عندي ريدكسيون معناتها هذا هو الريدكتور لا لوكسيدون يدير لي ريدكسيون باش يعطيني ريدكتور سي بور سا هذا هو لوكسيدون دونك ريدكسيون تمد لي ريدكتور واكسيداسيون تمد لي اوكسيدون الا مدت لي اوكسيدون معناتها اوتوماتيكمون اللي كان هنا سي ريدكتور alors l'âge de zo degré d'oxydation تاع l'oxygène هنا c'est moins 2 علاش parce que l'hydrogène degré d'oxydation تاعو c'est 1 donc moins 2 طب مع الإكس تعطيني moins 2 alors هذه هنا عندي لو moins 2 خلاص نساو هذيك تاع degré d'oxydation اللي مديتها لكم عبدو فهموا هذه برك شوفوا هنا عندي الفلوار حنا قلنا بلي الفلوار هو اللي يكون اوكسيدون كيكون مع الاكسجين باسكو يغلبوا alors واش يصرى كي نحط الاف 2 مع لاج 2 زو باسكو هنا عندي الاكسجين راح نحسب لي دوكري دوكسيداسيون تاعي لو بلو نورمالمون بوسيبل هنا عندي اف 2 مدلي له اش اف دونك دوكري دوكسيداسيون تاع اش اف سي موان 1 انا وريت لكم لا ميثود كيفاش نحسبوا دوكري دوكسيداسيون alors H2O هنا تاع الاو سي موان 2 وهنا سي 0 علاش 0 باسكو دي اتوميك تما كي نمد لكم O2 N2 F2 S2 CL2 BR2 H2 هادو كامل دوكري دوكسيداسيون تاعهم 0 تفهموش كاع الوغ هنا كان عندي موان 2 ولا عندي 0 معناتها دوغري دوكسيداسيون طلع معناتها هذه سي اون اوكسيداسيون كي دوغري دوكسيداسيون تاعي يطلع معناتها اوكسيداسيون اوتوماتيكمون الوغ اوكسيداسيون مدت لي اوكسيدون معناتها هذا هو الاوكسيدون هذا هو الريدكتور تما كي نروح نحط لي كوبل تاعي اوكس ريد هنا عندي اف 2 من 0 لموان 1 واش صارت لي اون ريدكسيون معناتها هاوليك الاوكسيدون هاوليك ريدكتور اوكس ريد هنا درت اف ما باسكو درت لي دو مي رياكسيون كما درت دو مي رياكسيون نقدر نخليها اش اف يا با بروبليم الوغ لي دو مي رياكسيون سهلين كان عندي اف 2 ولا لي اف ما نزيدو له غير هذوك لي زيليكترون هذا مكان هنايا علاش صارت لي هاد المعادله باسكو لو اف كبير على الاو باغ كونطخ لو كان نروح نخدم السي ال مع لاج 2 زو تمد لي 2 اش سي ال ما تمدليش ان كومبوزي فيه الاكسجين علاش ما مدتليش كومبوزي فيه الاكسجين ما مدتليش الاو 2 علاش ما مدتليش الاو 2 علاش نشوفوا راكم فاهمين علاش ما مدتليش الاو 2 باسكو لو سي ال 2 ما يقدرش علاش في اوكسيدي الفلوور الاو 2
اكزاكتومون. لو كان خرج لي هنا او واش معناتها ما يقدرش يوكسيديه؟ معناتها الاش 2 زعما بالكم مش حيخرج لي هنا دوكري دوكسيداسيون، راح يخرج لي كبير. باغ اكزومبل هنا سي موان 2، لو كان نصيبو او 2 معناتها زيرو، معناتها دوكري دوكسيداسيون تاعي زاد. الا دوكري دوكسيداسيون تاعي زاد معناتها نقول بلي لو سي ال اوكسيدا لي الاو، مي هي نون سا نيكزيست با. سي بور سا ما يخرجلناش الاكسجين. دونك كي تكونوا في رياكسيون يقول لك دير لي سي ال 2 بلس، شوفوا هادوكا ملي يفهمكم يقدروا يطرحوا دي كيسيون، دونك فهموا برك. يقول لك زعما دير لي لا رياكسيون تاع الفلور مع لاج دو زو، دير له هادي. كيقول لك ديروا لي مع لو سي ال، دير له هادي. كيقول لك وشنو هي لا ديفيرونس بيناتهم، ولا علاش هنا مد لي الاو 2 وهنا ما مديش الاو 2، تقولوا بلي لو سي ال 2 ما قدرش يوكسيدي لي، تقولوا بلي لو سي ال 2 ما قدرش يوكسيدي لي الاكسجين، وهنايا لو اف 2 اوكسيدا لي الاكسجين. هذا ما كان. الوغ دونك قلنا بلي الاكسجين يوكسيدي لنا السي ال بي ار والاي. وي مي اللي هي اش 2 نكملوا. كوبي بوك لي ميكرو تاعكم سيل بوبلي. كيفاش؟ وي ما سمعتكش. اش 2 يا اخي من هي كاين الاو منا من الجهه هذه ما كانش الاو، لازم توازنيهم. نو شوفي تقدري تخليها هكا نورمال، تقدري تخليها هكا هكاك. باسكو سي اون اكسبسيون. صح. تقدري تخليها هكا نورمال. الوغ قلنا بلي الاكسجين يوكسيدي السي ال بي ار والاي، مي كيفاش يوكسيديهم؟ يوكسيديهم معناتها نحطوا دي زوكسيدون معناتها. وي هاد ليكسيبسيون غير السي ال ولا البي ار والاي ثاني؟ مانيش نسمع فيك، لا قدرت تكتب. بون جو كونتينيو ما. الوغ قلنا بلي الاكسجين يوكسيدي هذوك لي 3. كيفاش يوكسيديهم؟ يوكسيديهم في دي اوكسيدون. الو اوكسيدون كيما لو H2SO4 c'est un oxydant, H2O2 oxydant. وي هذيك تاع سي ال 2 بلس اش 2 قادر تولي اش سي ال بلس اش سي ال او. بون ماشي مي غير تقدر ديرها هكا تانيت باسكو شي تاع اش tu سي peux la ال بلس اش laisser سي comme ال ça، او. تقدر تخليها هكا نورمال. بصح كي شغل هي قالت لنا نو مي بلي تقدر تخليها تانيت هكا باسكو سي اون اكسبسيون. فاهم على بالي. قالت لنا لازم تحاسبوني كاينه او في منا كاينه منا بوسيبل. قالت لنا تكون وحنا كاينه كي درناها او. قالت لنا البروف تقدروا تخليوها هكا يا اوكا بروبليم. دايوغ ديجا صغيره في هذاك الريزومي اللي بعثته مدام ربيع تاع لا سيكسيون سي مكتوبه هاد لا رياكسيون هكا. نور ودوك نوري لك وين تصيبها لا رياكسيون. تصيبها نور في ديسميتاسيون، وين مكتوب ديسميتاسيون تاع لو سي ال تصيبها تانيت. الو وي En fait, il y a deux équations. هذه في l'obscurité qui ما تزيد لهاش HClO. L'autre, c'est la dissolution qui تزيد لها HClO. C'est la dissolution du Cl2 اكزاكتومون. في الماء. هذه في l'obscurité. هذيك دوك نعاود نولي عليها. وي فوالا دوك نعاود نديرها تاع لوبسكوريتي، خليتها مع لا ديسميتاسيون. سي بور سا ما حبيتش نهضر عليها دوكا. نور الوغ اختي قلنا نور. بلي الاكسجين يوكسيدينا كامل. وي الوغ كيما انا لو اللي H2SO4 c'est un تعجبني oxydant, H2O2 c'est un oxydant. يا تنطقوا الوغ كيف كيف. H2SO4 قلنا c'est un oxydant, H2O2 c'est un oxydant. مي شكون هو يهضر؟ انا كنت رايحه نقول لك باللي عاودي برك من هذيك تاع باغ كونتر، من هذيك ليكواسيون كونيكسيون راحت لي على هذيك. هادي دوك نعاودها باسكو حنروح لوبسكوريتي. Alors, H2SO4 c'est un oxydant, H2O2 c'est un oxydant. Alors, l'iode هو اللي جاي تحت كامل في طابلو بيريوديك.
واش معناتها l'oxygène كي يوكسيديه facilement parce que بعيد عليه. Par contre البروم ou le Cl قرب ليه donc صعيب عليه باش يوكسيديهم. donc واش معناتها لازم له des oxydants très très forts كيما par exemple l'anion iodure معناتها le IMO est facilement oxydé par l'acide sulfurique. H2SO4 facilement est oxydé à le I. Alors, par contre, le Br-, l'anion bromure, nécessite un oxydant plus fort, tel que l'eau oxygénée. Ouais, c'est vrai, l'oxygène qu'on a oxydé, mais il y a un oxydant fort, qui est l'H2O2. Parce que maintenant, les oxydants ont des degrés. Le plus oxydant, وكاين اللي يبداو ينقصوا. Donc, il y a H2SO4, l'oxydation تاعو صغيرة par rapport à l'H2O2. Mais l'anion Cl, اللي هو الكلورure, est difficilement oxydable. Donc, صعيب بزاف باش يوكسيديه. C'est vrai, c'est يوكسيديه, mais c'est difficile. في l'échelle industrielle, بزاف صعيبة, ماشي كيما les autres. Alors, قال لك, le chlore se distingue par son pouvoir oxydant très élevé, à l'exception des métaux. هادي واش معناتها؟ معناتها c'est vrai que alors l'or, l'argent, le platine. شوفوا هنا في طابلو بيريودي كما قلت لكم قبيله. شوفوا لو اي شحال بعيد على الاكسجين. معناتها الاكسجين يقدر يوكسيديه فاسيلمون. لو بي ار ان بو ديفيسيل مي لو سي ال سي تري ديفيسيل باش يوكسيديه. والفلور ما يقدرلوش معروفه. لو سي ال سي فري قلنا بلي الاكسجين يقدر له ويتو مي ما تنساوش بلي لو سي ال هذا كامل حيغلبوا تما هذا لو طابلو بيريودي كامل يفس عليه صوف لو بلاتين لور والارجون هادوما ما يقدر لهمش. تما كيقول لك زعما باغ اكزومبل يكون يهضر لك على زعما باغ اكزومبل يطيح ان اكزو فيه لو سي ال يقول لك زعما لو سي ال ما يقدرش يوكسيديه ما يقدرش يوكسيدي لنا الاكسجين كيف ما يقدرش يوكسيدي لنا لور لارجون او لو بلاتين. كيقول لك زعما مد لي دوطخ كومبوزي ولا دوطخ ميتو ما يقدر لهمش لو سي ال تقولوا له هاد لي 3 دونك سي لور لارجون او البلاتين. هادوما سي دي ميتaux نوبل المعادن ثمينة. تسمى البي قالك ار لي زوطخ والإي تاني ما ميتaux يقدروش. ils les oxydent plus facilement. كيفاش؟ البي ار والإي تاني ما يقدروش الأجي والآخرين. شوفي هادي ما هضروش عليها لي بروف سي جوست هضروا عليها برك قلت نديرها لكم اون بيتيت رومارك سي تو. Alors, قالك les autres métaux et les oxydent plus facilement. La réaction اللي يديروها c'est exothermique. معناتها كي نحطوا ان سي ال مع ان autre métal يوكسيديه وتطلق لنا حرارة. دونك يقولوا لك زعما باغ اكزومبل لو تيب تاع هذيك لا رياكسيون ولا زعما تبين روحك فاهم نقولوا سي اون رياكسيون exothermique et tout وتكمل. تقولوا بلي كاين ان ديغاجمون دو شالور وخلاص. عاوديها هادي. وي بوفوار اوكسيدون قلت لكم بلي كي تكون اون رياكسيون تاع سي ال مع لي ميتو تكون اون رياكسيون اكزوثيرميك معناتها كيكون كاين ديغاجمون دو شالور. تما زعما باغ اكزومبل تحطوا لو كلور مع كاش ميتال تصيبوا شغل سخانه بدات تخرج مع هذاك الدخان باسكو ديجا اصلا ما تنساوش بلي لو سي ال 2 سي ان غاز توكسيك سي بور سا عندهم l'oxydation تاعو تكون بزاف قويه. alors on va continuer دوكا نروحوا لا ديسميتاسيون. صبروا برك هذه الدور فوالا. remarque حبيت نهضر عليها هي لا ديفيرونس ما بين ديسميتاسيون و انفوتير. كي نقولوا انفوتير كيما باغ اكزومبل لاج دو زو اي انفوتير في لاسيد و باز واش معناتها الماء كي تحطوه مع ان اسيد il joue le rôle d'une base كي نحطوه مع une base il joue le rôle d'un acide. داكور تما هذه هي لا ديفيرونس. معناتها كي نحطو في معادله فيها اسيد يعطيني باز كي نحطو في معادله واحده اخرى اكدوا لي على معادله واحده اخرى فيها une base يعطيني لاسيد. par contre la dismutation non. شوفوا دونك هنايا دون لوبسكوريتي معناتها في الظلام كي تكون كاينه الظلمه لو سي ال 2 بلس لاج 2 زو يمد لنا لو 2 اتش سي ال. هذا ما كان ما تقدرش تكون بها بزاف ما يخرجناش الاكسجين باسكو لو سي ال ما يقدرش يوكسيدي الاكسجين. هذا ما كان. الوغ دوكا نروحوا للديسميتاسيون. دونك راني مديت لكم فهمت لكم شنو انفوتير دوكا نروح لكم لا ديسميتاسيون. لا ديسميتاسيون سي كوا؟ ديسميتاسيون
معناتها هذاك لو كومبوزي تاعكم اللي هو لو Cl2 par exemple il joue le rôle d'un réducteur ou d'un oxydant في معادلة وحدة. اون بوتيغ سي في زوج معادلات، خطرة إذا كان مع أسيد يجي اون باز، إذا كان مع اون باز يعطيك اون أسيد ان أسيد بلوتو. مي لا ديسميتاسيون سي كو لو Cl في لا ميم رياكسيون يمد لكم ان ريدكتور ويمد لكم ان اوكسيدون اون ميم طون. فهمتوني؟ مي باش تتحقق هاد لا ديسميتاسيون لازم يكون ما عندي صوتك ان ميليو راهو بازيك. يتقطع غير بشوية. باردون. الوغ قلت لكم باللي لا ديسميتاسيون سي كو هذاك لو كومبوزي تاعكم يلعب لكم لو رول تاع réducteur ou le rôle d'un oxydant. معناتها en même temps يمد لكم réducteur ويمد لكم oxydant. ثم هو يولي oxydant réducteur ويمد لكم réducteur oxydant. بصح وشنو باش تتحقق هاد العفسه لازم يكون ان ميليو بازيك. ثم في ليكزو يقول لكم بلي dans un milieu basique écrire la réaction de la dismutation du Cl2. كيفاش دايره لا رياكسيون هايليك ان ميليو بازيك سيتادير نحطو فيه لي او اش معروفه هادي باسكو او اش ما سي اون باز. Alors, نحط له Cl2 تاعي نحط له le OH- تاعي. Alors, qu'est-ce que je vais remarquer؟ نروح نحسب لو دوغري دوكسيداسيون تاعي. هذا ال OH- ما تدخلوهش كامل في الحساب. علاش؟ باسكو حطيناه برك باش يكون لو ميليو بازيك، معناتها ما يدخل لي ني في الحساب تاع دوغري دوكسيداسيون ني في غيان دو تو. حتى في هذوك لي كوبل اوكسالات مش حيخرج. دونك سي جوست حققت له. دونك تقدروا تقولوا بلي هذه سا نيكزيست با. دونك لو Cl2 دوغري دوكسيداسيون تاعو سي زيرو. صح. واش خرج لي؟ خرج لي لو Cl-، خرج لي لو Cl-. Alors, le Cl-، هاوليك degré d'oxydation تاعو c'est moins 1 هايليك. Déjà أصلا les halogènes degré d'oxydation تاعهم généralement donc 99 à 4% يكون moins 1. Donc fluor c'est moins 1, chlore c'est moins 1, Br moins 1 على حسب الشريدة تاعو الفوقان. donc chlore c'est moins 1. نروح نحسبو degré d'oxydation تاعو في le Cl-. Cl-. donc le Cl شوفوا هنا c'est X، هنا ال O c'est moins 2 égale 1. علاش درت نو هنا égale à moins 1 égale à moins 1. دونك اكس يخرج لي 1. ما درتش بوك لو مو مي سي جوست هنا سي المهم النتيجه تاعنا سي 1. الوغ واش صرا هنايا؟ لو Cl- تاعي خرج لي بلس 1. الوغ كي نروح انا واش نروح نصيب بلي لو Cl2 خطره مد لي Cl-، خطره مد لي Cl-. مي سي كوا لا ديفيرونس؟ هنا من 0 ل moins 1 دوغري دوكسيداسيون تاعي واش صرالو؟ نقص، معناتها سي اون ريدكسيون. ومن 0 ل بلس 1 degré d'oxydation طلع، معناتها c'est une oxydation. هنا vu que c'est une réduction تسمى هذا راد، معناتها هذا راهو اوكس. لو Cl2 شدو فيه هذا لو Cl2 راهو اوكس. في لا دوزيام اوكسيداسيون مدت لي راد، الاوكسيداسيون مدت لي اوكس، دونك هذا ولا لي راد. تسمى لو Cl2 هنا كان اوكس وهنا ولا لي راد. فهمتوا لا ديسميتاسيون؟ معناتها هاوليك لو Cl2 مد لي الاوكس ومد لي راد، ستادير لعب لي لو رول تاع اوكس وتاع الراد. دونك نروح ندير لي كوبل هادوك. لو Cl- هو الراد هاوليك، ولو Cl2 كان هو الاوكس. هنايا لو Cl2 راهو راد وهنا راهو اوكس. علاش ايغال 1؟ باسكو شوفي x بلس موان 2 ايغال موان 1. دونك موان 1 بلس 2 سي 1 هايليك. هنا ما درت برك الموان مي حسبتها جوست. نو النتيجة سي 1 هنا برك لي سي موان 1 برك. الوغ هذه هي لا ديسميتاسيون. وشنو كاينه اون بتيت رومارك هكا، ماشي رومارك مي حاجه هكا زياده. قال لك لوغسكو لا باز اوتيليزي اي ليدروكسيد دو صوديوم. هنا اللي ديناها سي الاو اش. دونك لو كنحطوا له ان او اش قال لك لو ميلونج ا كو NaCl plus NaClO constitue l'eau de Javel. واش معناتها هادي؟ صبروا لكم ما تبحروا ما والو. قال لكم بلي لو Cl2 في الديسميتاسيون تاع Cl2 نبدل له برك لا باز. هنا درت له لا باز او اش موان، هنا درت له لا باز تاعي ان او اش. واش يخرج لي؟ يخرج لي ان ا سي ال بلس ان ا سي ال او بلس لاج دو زو. مي هاد الزوج ان ا سي ال بلس ان ا سي ال او سي لو جافيل. تما باش نخدمو لو جافيل تاعنا تما كيقول لك زعما في شوفوا لي نعطيكم دي كيسيون يقدروا يطيحوا. يقول لك بلي رانا في لاندستري
وشنو هو لو تيب تاع ديسميتاسيون؟ باغ اكزومبل تقدروا تقولوا له بلي نحن نخدموا له جافيل كي تخرج الديسميتاسيون كنبدلوا لا باز بالانا واش، ولا زعما باغ اكزومبل هو يعطيك هاد لا رياكسيون يقول لك كي نبدلوا لا باز بالانا واش يصرى، تقولوا له بلي خرجنا له جافيل. هذا غير. الوغ كاينه حاجه واحده اخرى، قال لك ميليو بازيك كونسونطري ا شو. معناتها انا عندي ميليو بازيك، هنا زدت له لا شالور، هنا واش صرا لا ميم شوز، تبقى لي لا ديسميتاسيون. بصح هو شنو كيفاش يقولوا الدرجه تاعها تكون عاليه، شتو حاجه كي تكون تغلي وتزيدوا لها النار وتولي تغلي اكثر، هذه هي. دونك لا ديسميتاسيون تزيد لك كي تكون كي طلع لا تمبيراتور، هذا ما كان سي تو. دونك لا ديفيرونس، لا سول ديفيرونس هنا وي لا ديسميتاسيون تصرا غير مع سي ال. حنا قريناها غير مع لو سي ال، ما قريناش بلي ترى ديسميتاسيون مع البي ار ولا مع الاي. دايوغ ميم كي سقسيت البروف قالت لي ما تبازيوش عليها، دونك حنا نسحقوا غير تاع سي ال سي تو. اوكي ميرسي. مزيان. الوغ هنايا كيف صرات لي ديسميتاسيون، انا عندي لو سي ال 2 مع 6 او اش، باسكو كي نزيدو لا شالور يزيد لنا هذاك لو ميليو بازيك تاعنا. دونك هنا عندي سي ال موان خرج لي 5، دونك هنا تبقى لي موان 1. هنا سي ال او موان لو دوكا دوكسيداسيون تاعو كي نحسبوه انا حنصيبوه واقيلا كبير على 1، باسكو صرات له اوكسيداسيون بزاف، توكسيدا بزاف. الوغ هنايا قال لك لو اش بي ار اي لو اش اي عندهم لي بروبريتي بلو ريدكتريس كو لو اش سي ال. دونك هادوما مدونا دي بروف سي دي رياكسيون اللي لازم نكونوا عارفينهم، هذا ما كان. باغ اكزومبل اش بي ار مع الاكسيدون. سمحيلي معليش تعاودي لي المنيو بازيك هذيك ليكواسيون. علاه زدنا هذه الاولانيه. لا تاع ا تمبيراتور الفي. فوالا هذه. علاش زدنا الكوفيسيون ستوكيومتريك باش توازنيها؟ باسكو علاش؟ شوفي علاش، باسكو هنايا يخرج لك لو اكي على الاو ا. شوفي هنا عندك سي ال 2 مدلك سي ال او موان، مي بصح كي تزيدي له لا تمبيراتور حيمد لك لو سي ال او 3. سي بور سا كي تجي حتوازني، تزيدي تبدلي هذا باش توازني لو او تاعك، باسكو هنا عندك 3 وهنا عندك 3، دونك هنا عندك 6 او. داكور ميرسي. ولا دوغري دوكسيداسيون تاع سي ال او 3 كيف نحسبوها؟ وقيلا يجينا 5. صبري شوفي هذا اكس 3 فوا موان 2 سي موان 6 ايكال ا موان 1. فوالا دونك دوغري دوكسيداسيون يجينا 5. داكور ميرسي يعطيك الصحة. تما كي نزيدو له لا تمبيراتور بلا مزيان، كي نزيدو له التمبيراتور لوكسيداسيون تزيد. هذا ما كان. الوغ هادوما كاين هاد لي 3 رياكسيون تاع لو اش بي ار اش اي اش اي كي نحطوهم مع اش 2 اس او 4. ما تنساوش بلي اش 2 اس او 4 سي ان اوكسيدون. هنايا خرجوا لنا هادوما سي معادلات يتحفظوا برك، تما جوغ بوتيتر هادوما بالكم كيفاش يطيحوا، يمدوا لكم اسموات تاعهم. يقولوا لكم حطينا لاسيد سولفيريك مع الاش بي ار، نسيت اسمه نسيت. يقول لك يمدوا لنا لو بروم، يمدوا لنا لو اس او 4، يمد لك لاج 2 يقول لك كتب لي لا ريلاسيون تاعك، ولا يقدر يعطيك لا كيسيون يقول لك كيفاش نخرج ولا كيفاش نستخرج البروم، جو كيفاش ننتج البروم. باش تجي هذيك لا ديرنيير كيسيون، زعما كيما الهيدروجين يقول لك زعما كيفاش نخرج الهيدروجين. الوغ هادو هما سي دي ميثود باش تخرجوا البروم واليود، هذا ما كان. دونك سي معادلات يتحفظوا برك. المهم نكون فيهم كالكولاتريس من الله ولا في ورقه صغيره. المهم الوغ دوكا نروحو لا برودكسيون تاع لي زالوجين. تاع لي زالوجين كيفاش ينتجوا. كي نكملوا حبيت ندير واحد لي 2 زيكزو تاع تي دي باش نوريكم واحد العفايس تاع دوكا دوكسيداسيون، سورتو هذاك تاع ليكزو 1. الوغ لا برودكسيون تاع لي زالوجين كاين سوا الكتروليز اللي هو تحليل كهربائي، سوا تكون عندنا لوكسيداسيون. كاين زوج على حسب لو كومبوزي اللي تكونوا فيه. كيما الفلوور يمشي له غير الكتروليز، تحليل كهربائي برك. الوغ لا برودكسيون تاع لي زالوجين كاين سوا الكتروليز اللي هو تحليل كهربائي، سوا تكون عندنا لوكسيداسيون. كاين زوج على حسب لو كومبوزي اللي تكونوا فيه. كيما الفلوور يمشي له غير الكتروليز، تحليل كهربائي برك.
الوغ شنو نروح نجيب لو اش اف. الاش اف تاعي نديرو تحليل كهربائي تفاولو يا اخي، كاين المهبط والمصعد. واحد يروح له الاف 2 ينطلق على شكل غاز كما كنا نقراهم بكري، ولو اش 2 كيف يروح لك لو دوزيام يخرجك على شكل غاز. هذا ما كان. دونك ديروا المعادلات النسبيه تاعكم تاع لانود والكاثود، سي المصعد والمهبط، سي تو. بور لو كلور عنده ثالث الكتروليز، بصح الالكتروليز مع لو NaCl. دونك هادو ما يتحفظوا شغل كيفاش يخرج لنا. سوا نديرو اوكسيداسيون تاع ال HCl. شوفوا الفلوور نخرجوا غير بالكتروليز. الكلور نقدروا نديروا له الكتروليز واوكسيداسيون. الفلوور علاش ما نديروش اوكسيداسيون؟ علاش درنا غير لو Cl ولا ما كانش الفلوور ما درنالوش؟ pas être oxydé par un autre constituant. اكزاكتومون. دونك الفلوور يصرالو غير الالكتروليز. دونك هنايا لو كلور درنا له لوكسيداسيون. لو بروم صرالو غير اوكسيداسيون. لو بروم واليود لي دو ما تصرالهمش الكتروليز. الوغ شوفوا، الوغ الفلوور نور. الكتروليز. وي وي نور. وي وي. الو نور سيل تبلي معليش تعاودي هاد الاخرانيه. اني حنعاودها جبتهم على بالي، جبت لكم طابلو بيريوديك. اي نسيت على جبته. وين كنت؟ اي فوالا. شوفوا عباك علاش ما نديروش للبغوم الفلوور واليود. يصرالو البغوم واليود الكتروليز. ما نديرو لهمش الالكتروليز، لخاطرش الالكتروليز خيشه ثم شاغل هذيك ما يخدمش بها. وي بيان سور. بالغ لو كمال زعما يديروا له الكتروليز، يديروا له بزاف لوكسيداسيون، باسكو لوكسيداسيون تحط له غير الانا صافي. الوغ شوفوا الفلوور هاوليك هو لو بروميي الكتروليز. هاد لي دو صرالهم اوكسيداسيون. لو Cl جاي في النص ما صرالو اوكسيداسيون وصرالو الكتروليز. لي دو نقدروا نديرهم له. دونك انا عندي الكتروليز، هادو عندي اوكسيداسيون، ولو Cl اوكسيداسيون الكتروليز. دونك لي هادو نخيرها فيهم. دونك هادوما كيفاش ننتجوهم. شوفوا لا برودكسيون كو سوا تاع الاكسجين ولا تاع الهيدروجين يتحفظوا صامتين. هذا ما كان. دونك لي زالوجين هذا واش فيهم؟ حبيت برك ندير لكم واحد لي زيكزو تاع لا سيري، باسكو كاين واحد العفسه تاع دوغري دوكسيداسيون حبيت ندير لكم لا رومارك عليها. صبروا برك نجيب لا سيري. هاي لك. شوفوا قالكم في ليكزو 1 قالكم prévoir la formule chimique entre le fluor والفوسفور. انت حبيت ندير الفلوور مع الفوسفور، وقال لك مع لو سوفر ثاني، معناتها الفلوور مع الفوسفور ومع لو سوفر ومع لو سيليسيوم ومع اليود dans leur état d'oxydation le plus élevé. على بالي بلي لا بلوبار تاعكم ما فهموش هاد ليكزو. الوغ شوفوا هنا شنو نروحو نديرو. واش معناتها لو دوغري دوكسيداسيون لو بلوز إليفي؟ نتوما كيفاش تعرفوا الدوغري دوكسيداسيون تاع لو فوسفور؟ شغل كيفاش نعرف انا بلي دوك سي فري البروف قال لي بلي عنده 3 و 5، بصح انايا كي يعطوني كومبوزي واحد اخر كيفاش انا حنعرف؟ كيما هنا لو سوكر كيفاش نعرفوا بلي 2 4 6؟ لا واش نروحو نديرو هذيك نكمل فهماكم. قولوا لي ميرسي باسكو بزاف حصلتو فيها. الو نروح ندير لا كونفيغوراسيون الكترونيك تاع الفوسفور ولا سميتي كاع تاع لويس كيما تحبوا، لا ميثود اللي ساعدتكم. شوفوا هنايا انا نحب ندير تاع لويس. شوفوا هنايا الفوسفور يخي عنده 3 الكترون سيليباتير، معناتها لو مينيموم تاع ليتا دوكسيداسيون تاعو سي 3 باسكو عنده 3 الكترون سيليباتير، معناتها 1 2 3، معناتها هنا سي 3. كيفاش لحقت ل5؟ شنو هاد الكوب كسرته فصلت بيناتهم. كي نفصل بيناتهم واش يخرج لي 1 2 3 4 5. شحال شابه. شوفوا نروحو نخدمو تاع لو سوفر. شوفوا هنايا قالك دوغري دوكسيداسيون لو نومبر ديليكترون مينيموم
t'as les électrons célibataires. فهمتوا؟ Donc, les nombres, t'as les électrons célibataires, هو le minimum. Le maximum, كامل les électrons ديالو. شوفوا, par exemple, le soufre. Le soufre, شوفوا كيفاش داير. عنده deux couples وعنده deux électrons célibataires. Donc, عنده deux doublés non liants ou deux doublés liants. Alors, شوفوا هنايا. عندي واحد زوج. معناتها الدوغري دوكسيداسيون تاعو المينيموم شحال زوج. بعد شنو راح ندير؟ راح نكسر هذا يخرجوا لي زوج. دونك 1 2 3 4 معناتها خرج لي دوغري دوكسيداسيون 4. نروح نزيد نكسر هذا. هنايا كي نزيد نكسر له هذا واش يخرج لي 1 2 3 4 5 6 معناتها شحال يقدر يلحق لي حتى ل 6. شفتوا شحال هايله؟ دونك كي قال لكم دوغري دوكسيداسيون لو بلوز élevé واش معناتها؟ معناتها هنايا راح نحكم 5 وهنا راح نحكم 6. باغ كونطخ واش درنا؟ شوفوا انا كيفاش نوازننا. نوازن كيما يقولوا خفيف ظريف. انا عندي لو اف يكون دياتوميك، تما ما نقدرش نكتب اف، ما نقدرش نكتب زعما اف وحده ولا اف 3 ولا جو سوي اوبليجي باش نكتب اف 2. دونك كتبت البي كتبت له الاف 2. معناتها دوكري دوكسيداسيون لو بلوز élevé معناتها 5. شو ديك 5 حيديها الفوسفور. شتو هذيك اللي قلت لكم قبيله تاع زعما كيفاش نعرف دوكري دوكسيداسيون تاع هذا الكومبوزي اللي يكون مع لالوجين. شوفوا هنايا دوكري دوكسيداسيون تاع البي قلت لكم باللي 5 ماك الحق. دونك اللي يكون مع لو اف هو اللي يدير دوكري دوكسيداسيون. علاش؟ باسكو لي زالوجين دوكري دوكسيداسيون تاعهم سي موان 1. دونك ندير لكم اكس فوا 5 موان 1 ايكال 0 تخرج لكم 5، يخرج لكم دوكري دوكسيداسيون تاعو 5. كيما باغ اكزومبل هنايا لو اس اف 6 معناتها دوكري دوكسيداسيون تاع لو سوفر سي 6. شغل باش تسهل لكم. الوغ هاي لك كيفاش خرجتها. دونك كي قلنا بلي دوكري دوكسيداسيون 5 معناتها خرج لي بي اف 5. عندنا دوكري دوكسيداسيون 6 معناتها الاس اف 6. خويا شنو راح ندير انا باش نوازن؟ انا ما نديرش ديك تاع نضرب في الزوج ولا. انا كي يكون عندي دي اتوميك نسحق 5 نكتب 5 على زوج باش هاد الزوج تروح لي مع الزوج. نسحق 3 نكتب 3 على زوج. هذا ما كان. دونك باغ اكزومبل دونك لو فوسفور نقدر نحطوه ثاني مع لو 3 دونك يخرج لي لو بي اف 3. هنا نكتب 3 سور 2 2 مع 2 تروح بي اف 3. هنا مع هذيك قلنا من قبيله هذيك يقول لك ايتا دوكسيداسيون لا مينيموم ولا يعني ماشي. هذيك يقول لك المينيموم تاعو ديري له 3. ندير له بي اف 3 هكذا. اكزاكتومون. داك هنا عندي لو سوفر عنده 3 دوغري دوكسيداسيون. دونك كيما قلنا يقدر يدي زوج يقدر 4 يقدر 6. الوغ هنا باش نديرو 6 باش ندير لو اس بلس اف 2. انا شحال نسحق؟ قالوا لي بلي دوغري دوكسيداسيون 6 معناتها واش الناتج تاعي واش راح يكون لو اس اف 6 باسكو نسحق 6 اف. علاش؟ باش كي ندير اكس ناقص 1 في 6 ايكال 0 يخرج لي 6. دونك استيو صغيره ومن بعد نوازن هنا نضربها في 3. لو كان يقولوا لي لو سوفر في ليتا دوكسيداسيون تاعو موين واش ينتج لي هنايا لو اس اف شحال؟ 4 بون ما تهضروش اكتبوا لي لو كومبوزي. اكزاكتومون سي لو اس اف 4. هذا هو اللي يخرج. وكيقولوا لنا بلو دوغري دوكسيداسيون مينيموم باش يخرج لي لو اس اف 2. وهنا واش ندير؟ نخلي اف كيما راهو. دونك اس بلس اف 2 تعطيني اس اف 2. شحال سهله. الوغ مع لو سيليسيوم سيليسيوم لا فامي تاع الكربون تما فوالا لو كربون ديجا اصلا كنرسمو عنده 4 الكترون نون ليون. تما واش ندير؟ يخرج لي لو اس اي اف 4. هذا ما كان. واش ندير؟ نضربها في الزوج. احنا زعما دقيقه نسقسيك زعما احنا لو كان زعما يعطينا ما يعطيناش هادو ما يعطونا واحد اخرين كيفاش لو كان نحفظوا كامل تاع طابلو بيريوديك زعما شحال عندهم زعما الكترون سيليباتير وشحال عندهم. لا يعطيك غير كونفيغوراسيون الكترونيك. شوفي هنايا كونفيغوراسيون الكترونيك يا بنتي. شوفي هنا عندي لو سوفر 3 اس 2 4 بي 4. انا كي نجي حنرسم لويس تاعو هاي ليك
ندير تاع لويس. شوفي الا ما عرفتيش ترسمي تاع لويس، روحي شوفي لي زيليكترون تاع لاكوش دو فالونس. هايليك تما ماكسيموم تاعو 6. تما هو بصح يعطي ليه زاد. لازم الزاد. بيان سور بيان مي سور يعمل لك دوكا الزاد. في شبيه الاكزو ما عطاوليش الزاد، سي ولا نورمال زعما باسكو كي كي تحلي لا سيغي. سيري تاع تي دي مع البخاف. كي داكوغ تحلي تي دي دوك انت لي زيكزو الاخرين ما مدولكش الزاد، سي جوست باسكو تي دي. شوفي هنا عندك لو بي. شوفي دو الكونفيغوراسيون الكترونيك تاعو سي لو 3 اس 2 3 بي 3. تما كي نروح نحكم لو دوغري دوكسيداسيون لو بلوز إلفي 3 و 2 5. شحال شنو هادي جو كونفيغوراسيون الكترونيك لاكوش دو فالونس تخرجي غير دوغري دوكسيداسيون ماكسيموم. دونك كي ديري شي حد ديري تاع لويس كي تكوني في الاس بيان سور كي حديري زوج حديريها خط. ابخي هنا على حسب واش عندك. الا عندك جو سي با انايا على حسب واش يكون عندك تبداي ترسمي هذيك الستة تاعك. الوغ هنايا ابخي هنا قال لك ليطا ديبريداسيون نورمال تعرفوهم على حسب اسمو تاعكم. هذيك ا اكس ان او ام. دونك هنا كي ندير بي 5 معناتها ما عنده حتى دوبلي ليا، يكون عنده غير 5. دونك ا اكس 5. هنا لو سيليس ا اكس 4 باسكو ما عنده حتى دوبلي ليا. هنا ا اكس 6 ما عنده حتى دوبلي ليا باسكو كامل فرقناهم. هنا هذاك طابلو تاع اكس 5 هو ببيراميد باس تريانغولار، وهنا اوكتايدريك والاخرى تترايدريك. الوغ كاين تانيت بون ابخي ليكزو 3 هو تانيت اللي حبيت نديره لكم. L'exo 3 قال لك le chlore peut donner PCl3, PCl5 et NCl3. معناتها الكلور مع الفوسفور يمد لي PCl3 و PCl5 ومع l'azote يمد لي NCl3. قال لك nommer les composés, préciser le nombre d'oxydation du phosphore et de l'azote et de l'état d'hybridation de chacun des composés. Expliquer pourquoi le NCl5 n'existe pas. Alors نروح مع الأول نسموهم نروحوا بالعقل. Alors le PCl5 donc le composé اللي يكون عندكم Cl. شوفوا هذه ماشي دايما نديروها باسكو كاين دي كومبوزي لازم يتحفظوا لي دوغري دوكسيد لازم يتحفظوا اسماواتهم. هذه زعما كيطيح لكم الفوسفور لازوت منا باش تلكوا راسكم. هنا عندي شحال من كلور؟ عندي 3 معناتها تريكلورور. هنا عندي 5 معناتها بنتاكلورور. تعرفوا ديك تاع تري و دي و ابري دي تترا ابري بنتا ابري اوكتا وهي رايحه. دونك هنا عندي بنتاكلورور. هنا عندي Cl3 تريكلورور. هنا واش عندي فوسفور معناتها تريكلورير دو فوسفور. يما كتبت لك فاش راهي بنتاكلورير دو فوسفور. وهنا عندي تريكلورير دازوت. ابري تزيدو تكتبوا معها دوغري دوكسيداسيون هذاك الكومبوزيت تاعكم كيما هنايا. كيما قلت لكم بلا ما نحسبوا دوغري دوكسيداسيون على بالي بلي بي راهو مع Cl3 معناتها البي دوغري دوكسيداسيون 3 هاي لك 3. نروح نحسب تاع Cl5 هاي لك بي 5 نروح نكتب 5 والان 3 دونك نكتب 3. ابخي باش نروح نحط ليطا ديبريداسيون هذيك نروح نخرج الفوسفور تاعي. هنا الفوسفور تاعي باش خدمت بدو كيدروكسيداسيون تاع 3. تما هاي لك عندي دوبلي ليا و 3 دوبلي نون ليا معناتها تخرج لي ا اكس 3 او. داك تعرفوا بلي اكس هو لي نومبر ديليكترون سيليباتير وهنايا لو نومبر دي دوبلي ليون. هنا عندي 1 دونك ا اكس او او 1 هذه هي. هنا عندي ا اكس 5 باسكو ما عندي حتى دوبلي ليون. هنا عندي ا اكس 3. دونك هادو هما لي كومبوزي اللي عطاهم لنا. قال لك وهم لك مع لي زيتا ديبريداسيون كاع. ابخي قال لك علاش لو ان سي ال 5 نيكزيست با. دوكا نروحو نشوفو نوريكم حاجه. اي هاي لك باش تعرفوا ابوبخي لو سي ال هذاك واش صرالو لو بي هذاك واش صرالو باش لصقلو بي سي ال 5. الوغ شوفوا هنا عندكم لو بي كي نكون نديرو هذوك لي زوربيتال تاعو عنده الاس والبي دونك باسكو على 3 اس 2 3 بي 3 فوالا. هاي ليك. الوغ انا كي نروح ندير له سي ال انا واش قلت لكم شتو هذيك دوبلي ليون تاعو هذاك اللي نكسرو بصح كيفاش نكسرو ما تقوليش انا هكاك الالكترون داك وين راح لاكوش دي. دونك عندي اس بي اي دي.
دونك باسكو علاش هذا لو كان يبقى لي هنايا شوفوا لو كان غارداه يخرج لو بي سي على 3 1 2 3 هذا ما كان نسحق نكسرو هنا سحقيت نكسرها دونك كي نكسرها تروح لاكوش دي ميم شو تاع لو ميم نومبر تسمى تاع 3 معناتها ما على بالي بلي لا 4 اس تجي قبل لا 4 دي قبل لا 3 دي وكاع مي كي يصراو هاد لي زيتا ديبريداسيون يبقاو لي في لو ميم نيفو تسمى غيغارديو لو نومبر تاعهم دونك كي نفرقهم كامل يجيني واحد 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 اللي بريت لهم كامل بلاصه باش يدخلوا فيها دونك شاك الكترون تاع لو سي ام راح يدخل لي هنايا وحده فيهم باغ كونطخ لازوت علاش ما اكزيستيليش لو بي سي ال 5 باسكو شوفوا تذكروا لها لكم تقولوا ايه صح شوفوا لا couche de valence تاع لازوت سي 2s2 2 p3 وفي لا 2 ns ما تكزيستيش لا دي كاين غير الاس والبي دونك هاد الالكترون لو كنحب نكسرها وانا رايح يروح كاش وين يروح دونك ياخذ في بلاصتو دونك نتوما ديروا في بالكم بلي الالكترون قبل ما يتكسر على بالو بلي كاين بلاصه يروح ليها سينو ما يبوجيش لو ان سي ال 3 يقدر نديروها ولك هنا يجيني سي ال سي ال سي ال دونك اكزيستي مي 5 علاش ما اكزيستيش باسكو في نيميرو 2 ما تكزيستيش لا الفلاكوش دي ما تكزيستيش في نيميرو 2 هذا ما كان هادو حبيت ننبهكم عليهم برك علاش زعما ما قدرناش نزيدو دي يما تعرفي هذيك تاع لا ريغل تاع واسمو يا ربي هذاك ماشي كيخشف وقيله هذيك تاع ديري ان اس تهبطي تحت تكتبي 2 اس 2 بي ما تروحي 3 اس 3 بي 3 دي ومن بعد في الكات 4 اس 4 بي 4 دي ومن بعد 4 اف يا اخي في الدو ما كاش دي تكتبي 1 اس تحت تكتبي 2 اس 2 بي ديريش 2 دي داكور ما داكور تزيديش لا 2 دي زيد بلا كيف الدو داكور راني فهمت ميرسي هذا ما كان نورمالمون سي سا كملنا بلا مزيان هذا دونك جوست فهمتو نور تقدري تبارطاجي معنا هاد لي فيشي من بعد دوك نحطوهم درنا برسك 1 اور برك ويا ما ديروليش لا بريسيون برك لا فو باسي في لي كومبلكس طول ساعة برك واحد لي ميساج واش قلتي بلا مزيان بلا مزيان ان شاء الله ان شاء الله نطلعو كاع علاش في لي كومبلكس داروا لك لا بريسيون مالغري لي كومبلكس فهمناهم بيان نو لا بريسيون باش نبارطاجي هذاك الدوكيمون ولا لي فيشي هذوك عافاكم رحت تعشيت دخلت للمع عندي كتب لي ميساج نور لي كومبلكس اباك واحد لي زانفيتاسيون باغ ميساج عباك كنا حابين شغل كي قريناهم حابين نوجدوهم للتم على بالي فهمتكم ما درتهم لكم تاسي تقدري تعاودي لي هذيك لانيون ايودور فاسيل اوكسيدي بار لاسيد سولفيريك وهذوك اللي موراها ما سمعتكش داكو دوك نعاودها لك اللي ما فهمش حاجه يقدروا يقعدوا نعاودوا نفهمهم الوغ شوفي هذه ماشي حاجه كبيره معناتها اليود يتوكسيدا بالخف ان اوكسيدون فاب لو بروم لازم ان اوكسيدون فور باش يتوكسيدا والكلور صعيب باش يتوكسيدا علاش باسكو يكونوا قرب الاكسجين في طابلو بيريوديك هذا ما كان شوفي قد ما يكون بعيد عليه قد ما يغلبوا بالخف قد ما يكون قريب ليه قد ما يكون صعيبه باش يغلبوا هذا ما كان نور وي s'il te plaît في ديسميتاسيون هذيك كي قلتينا باللي سي ال 2 يقدر يكون غاد ويقدر يكون اوكس في نفس الوقت تسمى وي زعما كي حبيت ندير هادوك لي رياكسيون زعما تاع سي ال 2 بلس 2 الكترون تعطي لك سي ال موان و دوزيام هكذايا شغل ما فهمتهاش حبيتي ديري لي دومي رياكسيون وي
شوفي هنا عندي Cl2 مدلي Cl-. تما هنايا نروح نزيد له ان الكترون، دوز الكترون بليتو. هنا Cl نضربها في زوج. وي شوفي عندي Cl2 ندير لها زيد فليشه تمدلي Cl-. اه دابور نروح نوازن. هنا عندي زوج Cl من هيك عندي Cl- وحده، معناتها نضربها في زوج. ابخي في هذيك Cl2 نزيد لها دوز الكترون باش نوازنها، باش يولوا لي موان 2 من موان 2 من. اه صح هذيك سي بون. فتاع Cl-O باش تزيدي الأو لازم لك مع لو Cl تزيدي H2O. توجور كي نكونوا نوازنوا في حاجه فيها الأو نديروا لاش 2 تسمى Cl2 بلس H2O. اه نزيد لي بروتون تانيت من الكوتي اللي منا. شوفي الأو عندي وحده وحده كي معايا. اه صح سي عندي ال Cl2. شوفي اكتبيها سي شوفي اكتبيها. ايه غادي اكتبي نكتب صح ديري Cl2 فليشه Cl-. اه صح مع Cl2 زيدي H2O. اه صح هنا عندي زوج Cl من هيك انا هنا عندي وحده، دونك هذه Cl-O- نضربها في الزوج. اه صح كي ضربتها في الزوج عندي زوج او، تما خصني زوج او من هيك، تما نزيد نضرب زوج في اش 2 او باش يولوا لي 2 او 2 او. اه وي وي كملنا ريفيزيون. ابخي واش نروح نزيد خصني الاش، دونك الكوتي اللي من هيك شحال عندك من الاش؟ عندك 6. 4 علاش 6 4 غير من داك نتلف شويه ما ديريش عليا. اه دونك بلس 4 4 بروتون 4 اش بلس هنا مع سي ال او موان. اه صح نزيدو لها 2 الكترون فوالا ومن الكوتي كاين اللي من 2 هيك بروتون تزيدي لي زيليكترون. داكور ميرسي بوكو ربي يحفظك ان شاء الله بلا مزيه. او انا هربت في المينيرال خلاص. أصدق ما كاش مينيرال على بالكم. ثانية منها. لا اناليتيك بصح كاين بصح. شيمي اناليتيك. لو كان جات المينيرال غير لي كومبلكس وي حالة لي هكذا بزاف. اختي السلام عبر عليكم. واش نعاود لك؟ وي اختي معليش تعاود عليكم هذيك السلام. انت الالوجان ما سمعتكش من قبيله. واش نعاود تعمل؟ هذيك انت الالوجان راحت لي كونيكسيون ما سمعتكش مليح فيها. اوكي دوك نديرها. الو قلتوا لي اكزو 3 و انتر الوجين. زيدوا واش ما فهمتوش تاني باش نعاودهم. الو نبدا بانتر الوجين. انتر الوجين معناتها اكس ايكغيك ان، اكس الوجين ايكغيك الوجين، والان هو لو نومبر تاع لو دوزيام الوجين. الو واش معناتها؟ باغ اكزومبل نحكم هذه انتر الوجين تكون الوجين مع الوجين، زعما باغ اكزومبل سي ال مع الاف، البي ار مع مع سي ال، تقدر تخلطهم نورمال دير واش حبيت. الوغ واش تروح دير؟ باغ اكزومبل عندي درت سي ال، لو ان لازم يكون يا 3 يا 5 يا 7، معناتها نقدر ندير سي ال اف 3، نقدر ندير اي اف 7، نقدر ندير سي ال اف 5، نقدر نبدل سي ال ونبدل الاف، ندير بي ار اف 3، ندير اي سي ال 5. فهمتني شغل تبقى تلعب بيهم. المهم عندك الوجين الوجين 3، واحد فيهم مش حبيت. اوكي صحيتي اختي. بلا مزيان. زيدو نعاود غير داك لي زو 3. يا عمري اسراء قالت لك حلات لي معايا، بالك نقريكم انا اناليتيك في الاسباب. نورمالمون قلتوا لي نعاود لكم غير هذاك ليكزو 3. الو قولوا لي باك اكزو 3 واش ما فهمتوش فيه. هادي تاع ان سي ال 5 علاش ما اكزيستيش؟ بلا مزيان بس ميرسي بوكو. تحشموني جاكم انا بنادم تحشم. الو قلتوا لي نعاود غير هذاك ليكزو 3، بصح قولوا لي واش نعاود فيه يا ناس. ايه خلاص دوك نسينو لي ما نحشمش. والله ما على بالي شيء، ما لا داروا انغوجيستخومون يخلي زالوجين دائما يلعبوا لي هكا، وهذا تروزيام فوا ندير فيها هكا. حفظتو لي زالوجين. الوغ معليش دوك نعاودو ليكزو 3. ليكزو 3 واش قال لك؟ قال لك بلي البي سي ال 3 بي سي ال 5 ان سي ال 3. هيه معليش انا درت كاع لي زالوجين نكملو نعاودو ليكزو 3. الوغ لو بي سي ال 3 اكزيستي، بي سي ال 5 اكزيستي، ان سي ال 3 اكزيستي.
الوغ قالوا لك خرجوا لي لو دوغري دوكسيداسيون تاعهم. حنا واش قلت لكم ديجا دوغري دوكسيداسيون تاع لي زالوجين سي موان 1. دونك تكتبوا موان 1 تاعكم وتحسبوا البي والان، ولا ديراكتومون لو نومبر تاع لالوجين تاعكم هو لو دوغري دوكسيداسيون تاع اللي معاه. معناتها عندي سي ال 3 معناتها دوغري دوكسيداسيون تاع البي 3، عندي بي سي ال 5 معناتها دوغري دوكسيداسيون تاع البي 5، ان سي ال 3 دوغري دوكسيداسيون تاع الان سي 3. هاي ليك. ابخي باش نسميه نبداو بسي ال. هنا عندي 3 سي ال تريكلورور، 5 سي ال بنتاكلورور، 3 سي ال تريكلورور. واش نروح ندير؟ نروح ندير الاسم تاع اللي قدامه. عندي فوسفور معناتها تريكلورور دو فوسفور، عندي بنتاكلورور بنتاكلورور دو فوسفور، عندي تريكلورور تاع زوت. بلا مزية إسراء بلا مزية. الوغ هذا ما كان. هذيك فاش نسموهم شنو تاني؟ ا اكس ان او هذه نعرفوها كنا نقراوها بكري. اللي يكون مع الاكس هو نومبر دي دوبلي نون ليون، والاو هو لي دوبلي ليون. هنا لو بي تاعي كيفاش خدمت به 3، تما ما كسرتش هادوما. عندي 1 2 3 معناتها عندي 3 اكس و او عندي 1. هنا خدمت دوك دوكسيداسيون 5 سيتادير كسرت بس ما تعيشي برك الميكرو تاعك. هنا البي دونك ا اكس 5، الاو ما عنديش ما اكزيستيش، لو ان كيف كيما هنا البي. باغ كونطخ لو بي لو ان سي ال 5 علاش ما اكزيستيش؟ باسكو شوفوا هنا لو بي سي ال 3 كي نديرو البي كيفاش داير. هاوليك البي كي نحط لو بي سي ال 3 تسمع عندي لي سباس باش نحط الكترون تاع شاك سي ال. نوض ليلى ميرسي بوكو ربي يجازيك. خلاص الله لا مش ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. تحشمونيش. ميرسي بوكو صبرنا يا عمري. كاينه بنات ما جات دوكا. الله. لو بي سي ال 5 كيفاش نخدموه؟ قلنا بلي هذاك اللي يكون مع البي نكسراه، هذا الدوبلي ليون نكسراه. بصح كي نكسرو سيد وين يروح؟ ان الكترون جامي ما يبدل بلاصه حتى يكون فيريفي بلي عنده بلاصه كوتي واحد اخر. الوغ هنا لو بي كوش دو فالونس تاعو سي 3 اس 2 3 بي 3. دونك هاي ليك اس 2 وهاي ليك بي 3. مي انا نسحق 5 دونك واش ندير؟ كي نكسرها هذا مسكين وين يروح يتحاوز لادي. بلا مزيان اسيا ميرسي. الله. دونك قلنا هاد الالكترون تحاوز راح لادي. وي درتو لونجستخمون. لازال راجل ما فهمش العمل. جو بونس با دارو. قولي لي تعيشي ما ديري الناس ولا سويت تاع الاكسجين. شوفي والله ما نكونفيرميكم بس كنت حنديرهم اليوم. ما كاينش تكون بزاف اللي ما درتوش لي زالوجين اللي قلت نديرهم. مي الاكسجين ما بقاتش منافسه كبيره والله. بقات غير هذيك النومونكلاتور مع لي الكالينوتير هذوك بزاف ساهلين ولا غير ساهلين. تكمليهم لنا ولا؟ والله ما على بالي مي جو بونس با باسكو مازالني روطار انا تالي تعبك بلي اورغانيك هذا وين دخلت لي زوميغي في او ام ما باش كاع واش كاين فيها. إذا تحبي نفهموك نور نفهموك في او او. جدا البروبليم تاعي سي انا ما نقدرش نقرب واحد يفهمني، لازم نخبش وحدي. اي دوك انا خبشي نزيد وحدك. لكم واحد بواحد. سينو ما نديرو نقدرش نقراها مع البروف. مي انا ما قدرتش بزاف مع البروف. سي هذوك لي ريزومي تاعها بالكور تاعها اللي بديت نبش وحدي. سي بوغ سا القرايه اون ما تنفعنيش. مي سهلة فوالا واسمع. بركة هذا واش حبيت نقول لك. وشنو هي في او او؟ في او او فهذيك تاع بروفيسور اسياك. انا قريتها مع البروف تاعنا نقولك. درت لها ريزومي وحليت لا سيري صافا. ما لبعتي لي ريزومي تاعك؟ يا داكو. اي بسمع سينو ديري لنا ريفيزيون كيما هادي تاع في او او. بالك راني نفكر ندير هكذاك. ديريها والله. نور سيل دو بلي من تبعتي لي فيسبوك. ان شاء كيفاش الله. واش قلتي لي؟ حقا كاينه وحده اخرى ما كملتلاش ليك زوس بروس خونا نكملوا ليكزومبل بعد نكملوا نقصرها. لو ان سي ال 3 جاي كيما هذا. دونك نقدر نحط له 3 سي ان. مي بصح لو ان لا كوش دو فالونس تاعك كيفاش جايه؟ 2 اس 2 2 بي 3 معناتها في 2 ما تكزيستيش لا كوش دي. دي تبدا من 3 دونك هاد الالكترون ما كاش وين يروح، كاش وين يتحاوز تما يبقى هنا.
سي بور سا ما تتليبيراش بلاصه باش كاع يحكموا بلاصه كيما هنايا سي ال. هنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ليبيريت له 5 بلايص باش يدخل فيهم. باغ كونطخ لو ان ما عندوش 2 دي، سي بور سا ما يدخلش فيها. هذا ما كان. أي زيدو. نور زعما في بلاصة الكلور لو كان زعما يعطونا الفليور في لو نون زعما في بلاصة نديرو زعما تيترا كلورير زعما دو بوتاسيوم نديرو تيترا فلورير هكذا. صبر شوف الفلور عندي مشكل في النطق معاه. حط لي البروموليود نقدروا نقولوا بنتا برومور بنتا ايودور. الفلور كتبي فلور وزيد له اور يرحم بابك ما تخليش نطق هذيك الكلمه. خلاص وي هكا سي نور. لا مزيان نورمالمون سي بون.